بالنهار. ليل 4 ساعات، اي لا، 4 ساعات عندي maximum، عندي 4 ساعات لازم يوميا. يلا. Food even safe. هذا شنو بيه؟ بصل وطماطم وفلفل الوان، احمر، اصفر، اخضر، شما يعجبكم حبايب. لحم طبعا قطعته بالايد، كيفكم تريدون تسوون مثروم لو مقطع بالايد بالشكل، اسوي شرايح صغيره، وكرفس، طحين، شنو خليت بعد ابو سيف؟ كاري، فلفل اسود، بهارات. ابو سيف، انت تسويتي لهم. تذكرني. ليه يعني ابو سيف؟ تذكرني شويه. Okay. مو انت. بس ام سيف، يعني شايف اللون. كرفس، إيه، كاري كاري، هذا الكاري صار يشبه قميصي، مو؟ اي، يشبه قميصك والله هذا. هو انا هيك عجبتني، اريد اسويه على مود يكون انا وياه. طخم. طخم ماتش. يقول طخم. وخليت له هذه ماجي مال الخضروات من شكل الطعم، يعني بيضتين، شوي خمرة، يعني فد نص خاشوقة مضبوط، وهاي هي، وإن شاء الله يكون طيب ويعجبكم. يا حبايبنا، شلونكم؟ اليوم الطبخة مال ام سيف هي العروق. انا راح اسوي لي لفه، هاي طريقتي، اسوي لي لفه صمون 10 بألف. هاي كنا فلافل، الفلافل هيجي يسووها اللفات. شكلها حلو، ايه. مو؟ ايه، جوعتني. طميطو، هاي اليش راح اسوي هاللفه، خوش حكي. تمام، ليش لا؟ تمام، هاي اليش اللفه. بس لازم اول مره انت اكل من عندها. خضره. وكل من عندها تبارك عليها. ايه، طيها بركه. بصل، تريدين فجل؟ شو، اي. فجل، بعد شو تريدين؟ فجل بس. فجل، عنبه. اي، شوي عنبه. عنبه، تدللين، هاي عنبه همينه. عاشت ايدك، اي. هسه انا شنو، عطلك اياها؟ اي. انا عط. ابديها، yes. اديها؟ ابديها. ابديها لو اديها؟ اديله. اديله. اديله، ادي، اديله، ادي. عاشت ايدك ام سيف. بالعافية. روعة، وهاي إلك هدية مني إلك. شكرا شكرا. هدية ما من وراها جزية. Okay، اقطع.